عندنا حتى باش نتعشاو بعدا، ما عندناش باش نتعشاو. قالك 10 المليون لا بغيتو السكن تعطيونا 10 المليون ونعطيكم السكن الاقتصادي. وانا تنشد 20,000 ريال وعندي 5 نفوس وضرب 20 عام في الصحراء، وقال لك تعطي 10 المليون، انا ما عندي والو، عندي على الله والملك صافي. جاو علمونا باش نخويو، قال تخويو غتاخذوا 10 المليون، تعطيو 10 المليون، قلنا لهم ما عندنا شيء. قال الا ما بغاش تخويو غنطيحوها عليكم. الامر جا من عند سيدنا، سيدنا ما قايل والو، هما تيدخلونا حنا في المعمعة. ويعطينا السكن ديال الاقتصاد، ما كاينش فين تقعد والو. وما بغى داك السكن الاقتصاد في الحي الحسني، ما بغى حتى واحد، وبغى يعطيونا حنا اللي من 54، من 54 وحنا هنا. محمد الخامس الله يرحمه صلى في 54 في جامع السنة، والوالد ديالي كان قدامه لابس جلابه بسقوطو غادي قدامه، ومات الوالد ديالي وانا عندي 75. دابا تنطالبوا.